نصيحة لكل أخت مقبلة على زواج، غير النجار لا تاخذين. سببين: السبب الأول يعيشك بأجواء وجمال النجارة العراقية، السبب الثاني يصنع لك غرفة نوم صاج الأول على قولة أهلنا، وبيها كمية من الحب والجمال. مثل هاي الغرفة الجميلة موديل فيروز. طبعا هاي غرفة موديل فيروز ضمن أعمال الدرجة الأولى وضمن الأصباغ البوية. طبعا هاي الغرفة من أجمل وأرقى الموديلات لدى معرض ومعمل الخزرج للأثاث العراقي، وبالعافية على اللي تكون من نصيبه. أول شيء الغرفة تكون هادئة خالية من النقوش اللي تكون على البيبان أو على تاج الكنتور. غرفة تكون نازكة وهادئة وخالية من النقوش، واللون مالتها يكون اللون ال off white مع التطعيم الذهبي مع التعتيق اللي يكون التعتيق الاسود، اعطتها جماليه، اعطتها نزاكه. طبعا هاي الغرفة متوفر من عندها لونين، متوفر اللون الصاجي، متوفر هذا اللون ال off white اللي سعره 3,750,000 مع الشد والتوصيل مجاني. خدمة التوصيل والشد مجاني الى جميع محافظات العراق. موديل فيروز. اول شيء الداخل مالتها يكون صاج طبيعي 4 ملم، اما الوجه مالتها يكون 6 ملم MDF، بهالقوه وبهالمتانه وبهال quality اللي يكون جدا عالي. الدنك مع لف الابواب المجرات مع الحامي اللي يكون زان. طبعا قياسات الغرفة، طول الكنتور يكون 3 امتار و60 سنتيم، ارتفاعها مترتين و60، النزال يكون 60 سنتيم. الظهر الغرفة يكون چرچوب اطارات، لف الابواب والمجرات قلنا يكون يزان، مع المجرات تكون حفره بالخشب لسهوله الاستخدام. نحكي على التقاطيع الداخلية. الابواب اللي تكون من جهة اليمين طبعا طابقين ملحق، تكون ملحق هالشكل هذا، مساحة خزن تكون واسعة مع رف عدد واحد مع بوري. طبعا الارضية ننساها، الارضية بلوك فور صاج وبهالقوه وبهالمتانه هاي. اما بالنسبة للابواب اللي تكون بالوسط تكون رف عدد واحد مع بوري مع رب الاسفل. مع مجرات عدد اثنين تكون حفره بالخشب لسهوله الاستخدام. المجرات تكون حفره بالخشب لسهوله الاستخدام. اما بالنسبة للابواب اللي تكون من جهة اليسار تكون ابواب ملحق اثنين مع طبعا التقاطيع الداخلية. الابواب اللي تكون من جهة اليسار فالتقطيع جدا راقي مختلف عن جميع التصاميم، يكون قاطع مخفي داخلي مع بوري مع قاصه داخلية مع رف لننسى الرف. طبعا التقاطيع الداخلية مثل ما معودكم دائما نقدر نضيف رف، نقدر نضيف بوري، التقاطيع الداخلية قابله للتغيير. هذا بالنسبة للكنتور. اما بالنسبة للزاويه تكون كنتوريه بارتفاع الكنتور طولها متر و20، ارتفاعها متر 62، النزال يكون 60 سنتيم. يعني الكنتور والزاويه في خانه وضلع 4 امتار و80 سنتيم. نحكي على التقاطيع الداخلية مال الزاوية، تكون ملحق مع رفع عدد واحد مع بوري. كذلك الزاوية فلوشه لسهوله التنقل. كذلك التقاطيع الداخلية قابله للتغيير، نقدر نضيف رف، نقدر نضيف بوري. الزاوية التقاطيع الداخلية قابله للتغيير. اما بالنسبة للشربايه، الشربايه بهالشكل وبهالجماليه وبهالقوه هاي، اذا جاي تلاحظوا لي هذا التاج، هذا التاج عبارة عن زان خشب تحفير بهالشكل وبهالقوه وبهالمتانه، مو MDF. هذا التاج كله عبارة عن خشب زان، يعني تنساه. الغرفة جدا راقية وبالعافيه عليكم. دوشمه تكون خياطة يدوية بهالشكل هذا. بالنسبة للكوميدي، قياسات الشربايه من الكوميدي للكوميدي الاخر يكون 3 امتار، المنام يكون 180 في مترتين، ما دام 180 كل شيء يكون قطعتين، عدد الارجل 8، اكثر قوة واكثر متانه. الكوميدي اللي يكون من جهة اليمين يكون 3 جرارات حفره بالخشب لسهوله الاستخدام. طبعا الدنك اللي جاي تلاحظوها مع القبلمات مع لف الابواب مجرات تكون زان. بالنسبة للكوميدي اللي يكون من جهة اليسار يكون مجرات عدد 3. اما بالنسبة للراس الناسي يكون بهالشكل وبهالجماليه وبهالنزاكه هاي. اما بالنسبة للميز المراية يكون متر و60، يكون مسطح عدل، يكون باب من جهة اليمين مع باب من جهة اليسار مع تقاطيع داخلية عدد واحد، مساحة خزن واسع مع 3 جرارات تكون حفره بالخشب مع طابوريه جلوس تكون هديه مع موديل فيروز. اما بالنسبة للجزامه تكون جرارات. عدد 2 الشكل هذا مع أبواب عدد 2 مع تقاطع داخلي. هذه المواصفات اللي ذكرناها قليلة بحق هذه الغرفة موديل فيروز. اختصرنا بعض المواصفات لضيق الوقت. سعر هاي الغرفة 3,750,000 مع الشد والتوصيل مجاني. خدمة التوصيل والشد مجاني إلى جميع محافظات العراق، وين ما أنت موجود توصل لك موديل فيروز، وبالعافية عليكم. عنواننا حلة شارع أبو قاسم مجاور مكة الإبراهيمي طبيب الأسنان. خدمة التوصيل والشد مجاني إلى جميع محافظات العراق. أرقامنا 0772 468 9805 0781 845 40. أكد عليكم هاي الغرفة متوفر من عندها لونين، اللون الصاجي متوفر اللون ال off white، وبالعافية عليكم.